هلا حبايب، اليوم الجو ممطر وجايبين لكم مفاجأة تخبل. قبل كل شيء ما شاء الله تبارك الرحمن، شوفوا لي الهوسه وازدحام على قص سيد علي اليوم افتتاحه. حسوني حبيبي شلونك؟ آية الرزق ان شاء الله. شنو ترتيبكم؟ احنا لحمنا عراقي 100% وذبح يومي وقدام العالم. يا حبيبي. هاي قدامك. بما انه اليوم افتتاحه مسوين خصم 50%، هسه شو تسوي علاوي؟ طب بنص ازدحام تجيب لنا لافات. عم الفلوس عليك. وازدحام عليه، طب جيب لنا. انا اشوف هذا الازدحام دليل النجاح. عبد الله. حبيبي. القص ما تتقاوم تاس الشارع. ما تشوف الازدحام؟ هوي صار لك كم ساعة لازم سرعة؟ هاي صار لي بالساعة. لاحظتهم مهتمين بالنظافة، العمال لابسين جفوف وشغلهم كلش مرتب. هذا البراد خاص للمقبلات، بس هسه حاليا ما عندهم لانه كلش هوسه، باقي بس هذا. الله يساعد العمال، عليهم ضغط مو طبيعي ما شاء الله لانه كلش ازدحام. هنا يشتغلون شاورما دجاج وهنا يشتغلون شاورما اللحم. هذه حجم اللفة وهاي الكمية اللي يستخدموها كلش مضبوطة. هذا المنيو مالتهم، قريت شيء كلش عجبني، 10 انواع مقبلات مجانية مع كل وجبة قص او مشاوي. المنيو مالتهم مكون من قص لحم وقص دجاج، وهنا قسم المشاوي والاكل الشرقي، ايضا عندهم قسم للمقبلات الحلوة بفلوس والحامضه مجانية. وهسه وصلت المقبلات واليوم راح نعذرهم لانه كلش زخم عليهم، المقبلات ما كاملة. نبلش بالمقبلات، رمانيه، يا سلام على الطعم، دجاجيك. عبد الله. حبيبي. شايف لك طول هيك صمونه بس باوع. هذا بس المطعم الاصلي يشتغل هيك صمون. لاحظوا لي اللحم مالتهم عراقي ذبح مال الديرة، وشرط فخذ العجل. لاحظوا لي اللحم شلون اشقر والوزن مالته 80 غرام. انتم هم مثلي قبل ما تبلشون باللفه تاكلون القمه. بسم الله وسهمكم العافية. النكهة القص العراقي الاصلي. الله يستر على نفسيتهم ايش قد طيب. عين ابو حسين، جرب الدجاج وطيني رايك فيه. جربته حبيبي عبودي. شلونه؟ اصلا الدجاج كلش طيب. على عافية. درجه الاستواء شلونه؟ تمام. المطعم بصالتين، صاله للعوائل وصاله للشباب. للامانة شغلهم كلش نظيف والطعم كلش طيب، وموفرين خدمة التوصيل لكل احياء كربلاء. وتعال ادليكم العنوان. اليوم كنا يم قص سيد علي، عنوانهم كربلاء، حي الحسين، مقابل القاعة المغلقة، مجاور محل الورد، بهذا المكان موجودين. وهسه لا تنسون ال like واشتراك، تحياتي لكم.